اللهم نسألك صدق التوكل عليك، وحسن الاعتماد عليك، وقوة اليقين بك. اللهم سخر جوارحنا لطاعتك، واملأ قلوبنا بحبك. اللهم أرحنا من هموم الدنيا وارزقنا التوفيق. جعلكم الله ممن عفى عنهم ورضي عنهم وغفر لهم وزادهم نورا في الوجه ورحابة في الصدر وسعة في الرزق ومحبة في قلوب الناس. اللهم آمين إلي وإلكم لجميع متابعين الكرام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. كيفكم يا أحلى متابعين؟ شو أخباركم؟ يا رب دائما بخير وبصحة وسلامة، ودائما نسمع عنكم الأخبار الطيبة. فزي ما أنتم شايفين هذا أول روتين إلي في البيت الجديد. طبعا هو روتين إلي مع تظبيطات، مع طبيخ كمان، برضو طبخت، يعني هاي أول طبخة في بيت الجديد. فأول إشي بلشت هذا طبعا الصبح بكير، فجوزي فك الحمايات تاعون الشباك، أو مش الحمايات، المناخل، لأنه كل المناخل تاعون الشبابيك كلياتهم يعني خربانة وممزعة. فنزل الحمايات او الاطار تبع، بضلني احكي الحمايات، الاطار تبع المنخل نزلوا ونظفوا وزبطوا. طبعا انا كنت بصور، يعني حبيت اني اصور، هو بيساعدني فصورت وبرضه ساعدته شوي. يعني احنا بننظف بالاطار لانه هو له طريقة محددة في التركيب وهيك. فجوزي زي ما انتم شفتوا نظفوا وفك الاطار هذا المغيط او المطاط اللي داير ما يدور، وبرضه انا ساعدته هيك. حبيت اني انا افرجيكم يعني بس. اما باقي ما بقى لا، طلع من جلد جوزي لانه هذا مش اختصاصي صراحة. بس حبيت اني افرجيكم انه احنا بلشنا تصليحات في البيت وتظبيطات، وان شاء الله يعني انه يكون بيت العمر يا رب العالمين. فكان هو مشتري المناخل، يعني موجودة عندنا المناخل الحمد لله، هاي اللي في الكيس، بس انه بنرتبهن يعني بننظفهن لحتى نركبهن. فركبنا المنخل، ويعني انا فرجيتكم بس منخل لشباك واحد، وهو ركب باقي شبابيك كلياتها، يعني طلعن من جلده، فالله يعطيه العافية يا رب. فهو الجندي المجهول يعني اللي من ورا الكاميرا، اللي بيعمل تظبيطات وتصليحات وتعزيلات وهيك اشي. فالله يعطيه العافية يا رب العالمين، ويعافيكم جميعا إن شاء الله. فبعد يعني تركته هو يزبط في المناخل ويركبهن، فأنا لازم أنظف قدام الحوش. يعني شفت الوردة الجورية، أنا خلص أنا سميت هذا البيت بيت الجوري، وشجرة الليمون بيت الليمونة، هذاك راح أسميه بيت الليمونة خلص. يعني من اليوم الطالع لما بحكي لكم بيت الليمونة بتعرفوا إنه البيت القديم، وبيت الجورية اللي هو البيت اللي أنا ساكنة فيه حاليا. يعني لازم نلاقي لهم مسميات لحتى تستوعبوا شوي، لأنه في كثير كثير مش مستوعبين إني أنا كنت ببيت يعني ما صار لي فترة، ويعني ما صار لي شهر أو شهرين، وبعدين انتقلت دغري على بيت جديد، لساتهم هيك شوي ملخومين. فأنا بدي أرد أعيد الحكي اللي حكيته بكذا فيديو. أنا انتقلت للبيت هذا لأنه قريب من جوزي، شغل جوزي كان بعيد عن البيت اللي إحنا أخدناه، فكان هو يضطر إنه بالأسبوع يجينا يومين، فإحنا هيك صرنا قراب منه، فهيك بضل على طول عنا. يعني إن شاء الله إني أنا جاوبت على أكثر سؤال انسألت فيه بالتعليقات، لأنه أنا ما بقدر أجاوب على كل تعليق. يعني بجوز جاوبت 4 5 مرات، بس كانت التعليقات كثيرة فتعبت وأنا بكتب، فقلت خلص بجاوبهم على الفيديو، وإن شاء الله إنه يعني يرتاحوا. فإحنا هيك انتقلنا على بيت جديد، يعني اللي قريب من مكان شغل جوزي، يعني لمينا شملنا على بعض بمعنى ثاني، فهمتوا علي؟ فهون لساتني بصور يعني، وجوزي بيعمل في المناخل. والله بحكي لكم انه شغلها مش سهل، مش هالاشي السهل. فهو يعني بده يركب المناخل على المزبوط، يعني يحط كل اشي بمجراه، بحط هاي المطاط بحطه بمكانه. فانا بحكي له شو هالغلبة هاي كلياتها، خلص علبة اجو او سوبر جلو ولزق لنا الاطار داير ما يدور. فبيحكي لي لا هيك اضمن واحسن عشان الصغار ما يقبعوه بصيروا يلعبوا فيه. فهنا ركبنا اول منخل، فحبيت اني افرجيكم اياه، شوفوا ما احلاه. يعني هسه انا قاعده والشبابيك فاتحه، لا بفوت علينا دبان ولا حشرات، وبرضه يعني اذا كان فاتح فيه بساس احيانا بفوتن، فهيك يعني اضمن واحسن وانظف. فتركته يكمل، وبلشت أنظف تحت الجورية وحوالين البيت، يعني قدام البيت عند الدرجات وقدام البرندة.
حتى الواحد لما بيقعد برا بيكون هيك يعني بيكون منظر حلو مع نظافة، بيكون صدره منشرح يعني حلو حلو. أنا بحب الوسع، بحب الحوش. يعني بحب هيك المكان ما بدي أقعد لازم أنظف. فلما نظفت يعني صراحة تغير الشكل، يعني صار أحلى عن جد والله، صار أحلى، إني ما ببالغ، بحسه هيك المطرح صار أوسع وصار أحلى. كنت بدي أجيب هيك منكاش وأنكش حوالين الجورية، بس المشكلة إنه ما فيش المنكاش اللي بننكش فيه يعني. يعني كمان كنت يعني كمان صراحة يعني إني كنت مستعجلة إني بدي أنظف الحوش، وبس إني أخلص بكير يعني بنكش حواليهن. فخلصت وما فيش منكاش، فقلت خلص يعني يوم ثاني بنكش حوالين الجورية، لأنه يعني الشمس كانت كثير حامية صراحة. اليوم الجو كان شوب، مع انه انا بشتغل الصبح بكير، بحب اني اشغل يعني الشغل اللي برا البيت اشتغله الصبح بكير، لانه ما بدي الشمس تطلع والجو بيكون حامي فبنحترق. فبرضو كنت اشتغل الصبح وكان الجو شوب، يعني لما الشمس هيك طلعت شوي صارت يعني كانت كثير حامية حامية حامية. فالمهم انا انبسطت اني يعني خلصت بكير الحمد لله، اللي خلصت الشغل البراني بكير. اما جوا يعني باقي ما بقى، يعني الشغل هين يعني وسهل، ما فيش هذاك الشغل، ما فيش هذيك الاغراض اللي بتغلب يعني، بس هالفراش واني احضر اعمل الغداء. فاليوم عملت غدا، وكان أول غدا في هذا البيت، فكثير كثير حلو. الواحد هيك بنفس المطرح يعني بيكون قاعد وبيشتغل وبطبخ يعني، عن جد إشي حلو. يعني هسه راح تشوفوا هيك عملت قاعدة في المطبخ، فرشنا وقعدنا وطبخنا. راح تحكوا ايش طبختي يا ام احمد؟ بحكي لكم طبخت. يلا خليني قبل ما احكي لكم ايش طبخت، هون بفرجيكم بمنظر الحوش بعد ما نظفته، يعني شوفوا ما احلاه عن جد بشرح القلب. وجبت بربيش المي، وبرضه حممت الجورية، لانه طول ما المي موجودة عندي ان شاء الله راح اضلني احممها، يعني اغسلها، بحممها يعني اني بغسلها واسقيها. ما شاء الله لاني صرت بسقيها على طول وكل يوم، ما شاء الله حكيت لكم بالفيديو اللي قبله انها صارت تزهر، صار حتى يطلع لها ورق جديد. فسبحان الله اللي جعل من الماء كل شيء حي، يعني سبحان الله العظيم، عن جد المية حياة، المي حياة. وفي منكم كثير حكولي ازرعي ليمونة، عشان بيت الليمونة اللي انا تركته كان يعني تركته نفسي في شجرة الليمونة او الشباك، يعني المنظر الحلو هذا يعني اللي كان نفسي اجيبه معي. فكثير منكم بحكي لي ازرعي شجرة ليمون هيك يعني جنب البيت. فأنا جبت يعني مش جبت، جوزي جاب لي شجرتين ليمون، لا 3 شجرات ليمون، وجاب لي شجرة سدر. امبارح سبحان الله وانا بقرأ بالتعليقات في اخت الي من المتابعات الكريمات بتحكي لي ازرعي شجرة ليمون وشجرة سدر، والله العظيم. فبحكي لها سبحان الله كأنك معي، يعني عن جد انا عندي شجرة ليمون شجرة سدر. فان شاء الله لما اجي ازرعها راح اصور لكم الفيديو افرجيكم اياها. فسبحان الله يعني القلوب عند بعضها، يعني سبحان رب العظيم. يعني يتخيلوا من بين كل الشجر اللي في الدنيا اختارت شجرة الليمون وشجرة السدر، يعني وأنا مختارة نفس الاشي شجرة الليمون وشجرة السدر. رح تحكوا لي شو بدك بشجرة السدر، لأنه شجرة السدر انتوا بتعرفوا كلها شوك يعني وهيك، بس أنا بحبها. أنا بعرف إنه شجر السدر من شجر الجنة، وإنها شجرة مباركة، والرسول عليه الصلاة والسلام يعني نصح إنه نغتسل ب7 ورقات من شجرة السدر، من شجر السدر. صح هذا كلامي؟ أكيد يعني أنا يعني متأكدة إنه هذا الإشي صح. فهي شجرة مباركة يعني، فأنا يعني بحب هيك الإشي، الشجرة المباركة، الإشي اللي فيه بركة فيه خير، يعني صراحة إني بحبه. فهنا بلشت في الغداء، ففرشت ام احمد فرشت لكم هالجنبيه بهالمطبخ وحطتها المشمع وبلشت تعجن في هالكبه. طبعا انا من الصبح نقعت الكبه بمي سخنه، بمي مغليه مش سخنه. يعني هاي الطريقة بتسهل عليكي انك تعجني البرغل بسرعة يعجن معاكي، يعني باعتبار كأنك سالقة البرغل. يعني انا حطيت عليه مية مغلية وتركته، فوشته يعني وتركته وخلصت شغلي. ما خلصت شغلي الا كان البرغل يعني فايش، يعني منقوع وتقريبا ذايب لان المي سخنة. فبلشت اعجن فيه بايدي،
بدكم تحكوا لي ليش مغلبة حالك وبإيديك، ليش مو على الماكينة وما بعرف شو. بالعكس أنا شفت إني أعجنه على إيدي أسهل من إني أعجنه على الماكينة. مي الماكينة أصلا ورشة، لما بدي أجي أعجن عليها جليها لحاله ورشة، بغلب للآخر جليها. فقلت يلا بعيني الله بفركن بإيدي، ويعني ما أخدش مني وقت كثير. هو أهم إشي إنه تحطي المي سخنة كثير لحتى تحسي إنه حبات البرغل هيك يعني مفشفشات وتحسي الحبة مستوية. فيا دوب اللي عجنتن بإيدي هيك يعني عجنة محترمة، ضليت أدعك فيهن لحتى صارن يعني مثل العجينة، وحطيت عليهن سميد. بدك الكبة تطلع معاكي مقرمشة وزاكية، حطي سميد ونشا زي ما انتو شفتوا، حطيت سميد ونشا. والبهارات اللي حطيتها كمان كمون، أهم إشي الكمون والفلفل الأسمر. ولازم تحطي كركم، الكركم بيخلي حبة الكبة هيك بتطلع معاكي شقرة، بتطلع معاكي يعني زاكي، شكلها بجنن، يعني شكلها أحلى من طعمها بيطلع. بس أنا ما كانش في عندي كركم، يعني يعني عادي مشيت حالي. وبرضو حطيت هيك شوية ينسون حب وشوية كمون حب. أنا بحب هاي يعني الطريقة كثير زاكية. ما بتحسي بإشي مؤذي، بالعكس هيك لما بتيجي هيك حبة كمون أو حبة ينسون بين أسنانك وبتاكليها تعطيك طعم زاكي كثير. فجربوها على طريقتي وإن شاء الله أنها راح تعجبكم. طبعا هاي الطريقة بدون طحين، بس تحطي نشا. يعني مثلا أنا عملت كيلو برغل، حطيت عليها تقريبا 3 معالق نشا، وتقريبا كوب من احكوا معي من السميد. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على النبي. كوب سميد و3 معالق نشا، ودعكتهم مليح مليح بإيدي، وبرضو حطيت معلقة ملح زي ما شفتوا أبو الجود بيساعدني. فدعكتن مليح وتركتن على جنب لحتى يعني يتشربن مليح، ولحتى هيك العجينة ترتاح شوي. فبلشت أفرم بالبصل. طبعا أنا هون قطعت البصل، قشرته وغسلته وفرمته وحطيته على الغاز. فحطيت عليه زيت قلي وحطيته على الغاز شوي. بعد ما تذبل شوي حطيت شوية فلفل أسود وشوية بهارات مشكلة وملح. الملح بيساعد البصل إنه يستوي بسرعة، بيخليه يتذبل بسرعة وبسرعة يستوي. فخليتن شوي على الغاز. بهاي اللحظات أنا تركته على الغاز. طبعا جليت الجليات اللي طلع من ورا عجينة الكبة، ونظفت وشطفت الأرضية. وهون حطيت اللحمة فوق البصل، بخليهن مع بعضهن لحتى يستوي مزبوط، لحتى اللحمة أكيد رح بتكب ميتها. فتركت اللحمة على الغاز لحتى تنشفت ميتها كلها، لأنه إذا بدك تخلي ميتها لسه موجودة حبة الكبة رح تفتح معاكي. فإذا فتحت بدها يعني ما بتزبط، بدها تخرب لك القلية كلياتها. فلازم اللحمة تتنشف على المزبوط على الغاز. فاليوم يعني بدكم تحكوا أم أحمد كم مرة شطفت المطبخ؟ يعني بجوز 4 مرات شطفت المطبخ اليوم. عن جد عن جد تعبت. يعني حسيت حالي اليوم تعبت أكثر من باقي الأيام اللي عزلت فيها البيت. ما بعرف ليش، لأنه ما شاء الله يعني أنا بشتغل، والصغار هيك اللي بياخد من هون واللي بيمد إيده من هون. يعني انتوا عارفين صغار، وكل أم بتعرف شو يعني أطفال، وش يعني بيوسخوا، وش يعني بيخربوا. فلما طبخت هذا بياخد حبة بياكل وهذا بياخد حبة بياكل، والمشكلة إنه أنا مش قادرة أضبطهم لأني أنا قاعدة في الأرض وبكبب في الكبة. فهم إيش بمشوا يعني بتحركوا، اسم الله عليهم، الله يحفظ لي إياهم إن شاء الله. فوسخوا لي المطبخ ف4 مرات وأنا بشطف من وراهم، اسم الله ما شاء الله عليهم، الله يحفظ لي إياهم. فعشان هيك بجوز حاسين إنه صوتي تعبانة، فعن جد والله إني تعبانة. فهي هون بعد ما خلصت حضرت العجينة وخلصت شو اسمه اللحمة يعني استوت، بلشت أكبب فيهن. فهون أبو الجود مصر إلا بده يقعد ويساعدني، فحكت له اشتغل وحدة بس، حبة وحدة، لأنه عرفيته ما رح يزبطها. فقلت له بتعمل وحدة بس. فعمل وحدة وما بعرفش ايش طلع شكلها، كائن فضائي طبعا من الفضاء جاية. فقلت له لا خذها يعني وحطها برا للبسن هتاكلها. فأخذها وطلعها. فزي ما شفتوا يعني باخد كرة من العجينة تقريبا يعني قد البيضة، باخدها بحطها بين ايدي. لازم ايدي بتكون مبلولة لحتى هيك اتحكم فيها وبتلف معي بسرعة. بلفها مليح لحتى يكون يعني تكون ناعمة من برا، بتكون ملسة وناعمة.
بعد هيك بحط اصبعي في المي وبقورها زي ما انتم شايفين، بخلي جلدتها كثير رقيقة. يعني الكبة زكاتها انه جلدتها تكون رقيقة ومقرمشة. فزي ما انتم شايفين يعني ما شاء الله العجينة ناجحة، انها ما تشققت، ما انفتحت معي ولا انها انخزقت، يعني ما شاء الله كانت كثير ماشية معي مثل الملبن. وعند القلي ما شاء الله يعني ما فيش ولا حبة فتحت معي، يعني كلها كانت مسكرة ما شاء الله ما أحلاها. فشوفوا هيك حبات اليانسون وحبات الكمون مبينات يعني. وأنا بعمل فين تذكرت كعك العيد، هيك ما بعرف ليش ذكرني في كعك العيد، لأنه حبات السمسم واليانسون كانوا مبينات. فحبيت إني أشتغل لكم أكثر من حبة قدامكم لحتى أفرجيكم طريقتي بالضبط، ولحتى هدول الصبايا الجداد الفرافير والعرايس هيك لحتى يتعلموا طريقتي، ولحتى يعني إذا عجبتهم يعني يعتمدوها. فبحشيها يعني مليح باللحمة، برضو لازم إنها تكون محشية مليح، يعني تكرميها بالحشوة، فبتطلع زاكية يعني على الآخر. وتخيلوا يعني بس العجينة انها طلعت معي بيضة، فتخيلوا لو كان عندي كركم يعني ولونها اصفر. دائما دائما بشغلات القلي الشغلة اللي بيكون فيها كركم وبكون لونها اصفر بتطلع شقرة ولونها ذهبي، يعني بتطلع كأنها زي تاعت المطاعم، كثير بتكون زاكية وشكلها يعني شكلها كثير زاكي. فهون بلشت اقلي فيها. هون بعد ما خلصت تكبيب الكبة كلياتها، طبعا على الكاميرا هون بس يعني لفيت لكم 3 حبات وقلت خلاص يعني خليني اكمل الباقي من ورا الكاميرا. فاشتغلت بسرعة بسرعة وخلصت، وهي هون قليتهن وراح افرجيكم اياهن يعني بعد ما قليتهن هيك الشقر وما احلاهن. وعملنا فيديو على قناة ابو الجود منوعات اولاد الريفية، فبتروحوا هناك على قناة جواد وبتشوفوا الفيديو، وان شاء الله انه يعجبكم. وهيك تقريبا انا خلصت الفيديو لهذا اليوم. ولا تنسوا تحطوا لنا اللايك، وان شاء الله ان شاء الله عن قريب رح نوصل 100,000 يعني ما شاء الله يعني بفضل رب العالمين. ثم فضلكم ان شاء الله رح نوصل 100,000 عن قريب. فشوفوا ما احلى الحبات، فكل وحدة تمد ايدها يعني بتاخذ لها حبة. صحتين وعوافي يا رب على قلبكم وعلى قلب اللي شاف وعلى قلب اللي أكل واللي اشتغل. فيعطيني العافية ويعطيكم ألف مليون عافية يا رب، وفي وداع الرحمن أحلى متابعين، مع السلامة.